بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وصلنا إلى باب زكاة الفطر. قال المصنف رحمه الله: هو اسم مصدر من أفطر الصائم إفطارا. قبل هذا نبين أن زكاة الفطر يقصد بها الصدقة التي يخرجها المسلم عن نفسه وعن غيره نهاية شهر رمضان تزكية لصومه، وهي واجبة، ويدل على وجوبها حديث ابن عمر رضي الله عنهما الذي ذكره المصنف، وفيه: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من بر أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين، وأمر بها أن تؤدى قبل خروج الناس إلى الصلاة. والدليل الثاني على أنها واجبة الإجماع، وقد حكاه ابن المنذر رحمه الله فقال: أجمع عوام أهل العلم أن صدقة الفطر فرض، وحكاه غيره. قال المصنف: زكاة الفطر اسم مصدر من أفطر الصائم إفطارا. واسم المصدر، لماذا هو قال اسم مصدر ولم يقل مصدر؟ وهذا شيء يتعلق باللغة، فهم يفرقون بين اسم المصدر والمصدر. فاسم المصدر هو ما ساوى المصدر في الدلالة على الحدث، ولكن لم يساوه في اشتماله على جميع أحرف فعله. فمثلا الفعل أفطر يفطر إفطارا، فإذا قلنا إفطارا هذا اشتمل على جميع الحروف الواردة في أفطر، لكن إذا قلنا الفطر نقص حرف منها، فلذلك قال المصنف اسم مصدر. قال: وهذه يراد بها الصدقة عن البدن. لماذا أتى بهذه العبارة؟ ليبين لنا أن هناك فرق بين زكاة الفطر وزكاة المال. فزكاة الفطر متعلقة بالبدن، وزكاة المال تتعلق بالمال، ويترتب على ذلك مسائل. من المسائل المترتبة على ذلك أن زكاة المال تخرج حيث يوجد المال، وزكاة الفطر تخرج حيث يكون الإنسان. فمثلا لو أن إنسان من أهل أبها قضى شهر رمضان في مكة وقضى العيد هناك، فإن زكاة الفطر يخرجها في مكة، ولو كان ماله في أبها فيخرج زكاة ماله في أبها. هذا أحد الفروق. ومن الفروق أيضا أن زكاة المال على المذهب يمنعها الدين، وأما زكاة الفطر فلا يمنعها الدين. فلو كان الإنسان عليه دين فعلى مذهب الحنابلة أن زكاة المال إذا كان هذا الدين ينقص النصاب فإنه لا زكاة عليه. أما زكاة الفطر فلو كان عليه دين فيجب عليه إخراج زكاة الفطر. يقول المصنف: وإضافتها إلى الفطر من إضافة الشيء إلى سببه، أي أن سببها هو اكتمال شهر رمضان والفطر، وحصول الفطر بدخول شهر شوال. ثم قال: تجب على كل مسلم من أهل البوادي وغيرهم، وتجب في مال يتيم. تجب على كل مسلم، فهي لا تجب على الكافر سواء كان كافرا أصليا أو مرتدا، وهذا بالإجماع. قال: من أهل البوادي وغيرهم. لماذا أتى بهذه العبارة؟ ليبين أن هناك خلاف داخل المذهب وخارجه. وحكي عن الليث بن سعد أن أهل العمود والخيام لا تجب عليهم زكاة الفطر، ولذلك قال المصنف: تجب على كل مسلم من أهل البوادي وغيرهم، يعني سواء كان من أهل البادية أهل العمود والخيام، أو كان من أهل الحاضرة أهل المدن والقرى. ولذلك ابن رشد رحمه الله ذكر هذا الخلاف في كتابه بداية المجتهد منسوبا إلى الليث بن سعد، وحكم عليه بالشذوذ. قال: وتجب في مال يتيم. يقول الآن: لماذا نحن نوجبها في مال يتيم؟ لأنه لم يبلغ، هو لم يبلغ، وبالتالي لم يجب عليه صيام شهر رمضان، فلماذا أوجبنا عليه زكاة الفطر؟
هو قال هنا وتجب في مال يتيم، وهذا أيضا إشارة إلى خلاف في هذه المسألة. وقد ذكرت أكثر من مرة أنه إذا أتى المصنف بكلمة لا أو نحوها فإنه يبين أن هناك خلاف في هذه المسألة. قال لقول ابن عمر وذكرنا هذا الحديث، ولذلك فزكاة الفطر تجب على الذكر والأنثى والصغير والكبير والحر والعبد من المسلمين، حكى ابن رشد والنووي وغيرهم الإجماع على ذلك. وهذا الشرط الأول من شروط وجوب زكاة الفطر، أن يكون مسلما، من تجب عليه زكاة الفطر أن يكون مسلما. الشرط الثاني قال المصنف فضل له أي عنده يوم العيد وليلته صاع عن قوته وقوت عياله، لأن ذلك أهم فيجب تقديمه، لقوله صلى الله عليه وسلم ابدأ بنفسك ثم بمن تعول. وهذا هو الشرط الثاني، ومعناه أن يكون المزكي زكاة الفطر غنيا. وما ضابط الغنى؟ ضابط الغنى هنا محدد، أن يفضل عنده عن قوته وقوت عياله يوم العيد وليلته صاع، فإذا فضل له يعني زاد عنده صاع لا يحتاجه هو ولا يحتاجه عياله، فإن زكاة الفطر تجب عليه. وذكر المصنف هنا حديثا وهو ابدأ بنفسك ثم بمن تعول، وهذا الحديث لم يرد بهذا اللفظ في المدونات الحديثية، وإنما ورد بألفاظ أخرى ذكرها المحقق، منها ابدأ بنفسك فتصدق عليها فإن فضل شيء فلأهلك، وهذا عند مسلم. وعند أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أفضل الصدقة ما كان عن ظهر غنى واليد العليا خير من السفلى وابدأ بمن تعول. قال ولا يعتبر لوجوبها ملك نصاب، لأن زكاة الفطر كما ذكرنا قبل قليل هي متعلقة بالبدن وبالصيام، فلا تتعلق بزكاة الأموال حتى نشترط فيها بلوغ النصاب ونحوه. واستدل الإمام أحمد رحمه الله على هذه المسألة على عدم هذا الشرط بحديث ثعلبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صاع من بر أو قمح على كل صغير أو كبير حر أو عبد ذكر أو أنثى، أما غنيكم فيزكيه الله، وأما فقيركم فيزيد الله عليه أكثر مما أعطاه. نعم، وهذا الحديث احتج به الإمام أحمد. يقول المصنف رحمه الله وإن فضل بعض صاع أخرجه لحديث إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. نحن ذكرنا أن ضابط الغنى قبل قليل أن يفضل عنده صاع. طيب لو كان الفاضل عنده أقل من صاع، قال فيخرج هذا الفاضل ولو كان أقل من صاع، فيخرج ما فضل وما زاد ولو كان أقل من صاع، واستدل بحديث إذا أمرتكم بأمر فأتوا منه ما استطعتم. قالوا ولأنها طهرة فيجب عليه ما قدر عليه منها كالطهارة بالماء. وهنا ضابط مهم، وهم دائما يربطون زكاة الفطر بالنفقة، فإذا كنت تنفق على الإنسان فإنك تخرج زكاة الفطر عنه، فلو كان الابن ينفق على والده يخرج زكاة الفطر عنه، على والدته كذلك، على زوجته وعلى أبنائه، على من يلتزم بالنفقة عليه فإنه يخرج زكاة الفطر عنه. ولذلك ابن رجب رحمه الله ذكر في قواعده قاعدة وهي من قدر على بعض العبادة وعجز عن باقيها هل يلزمه الإتيان بما قدر عليه منها أم لا؟ وذكر هو في القواعد من الفروع هذه المسألة، من قدر على بعض العبادة وعجز عن باقيها هل يلزمه أن يأتي بما قدر عليه منها؟ نعم، كما ذكر المصنف. ثم قال المصنف رحمه الله ويعتبر كون ذلك كله بعد حوائجه الأصلية لنفسه أو لمن تلزمه مؤنته من مسكن وعبد ودابة وثياب بذلة ونحو ذلك. هذا الشرط الثالث. الشرط الأول الإسلام، والشرط الثاني الغنى، وضابطه كما ذكرنا أن يفضل عنده صاع عن قوته وقوت عياله. والشرط الثالث هو أن يكون هذا الزائد والفاضل عنده زائدا عن حوائجه الأصلية،
لا ندخل حوائجه الأصلية. ومثل المصنف بأشياء من الحوائج الأصلية، وهي المسكن أي البيت، والعبد إذا كان مثله يخدم، وهذا في زمن كان العبيد موجودون، والدابة ومثلها السيارة الآن، وثياب بذلة أو ثياب بذلة. المقصود بثياب البذلة يعني ثياب المهنة، الثياب التي يعمل فيها وقت المهن والعمل. ونحو ذلك، قالوا نحو ذلك كالفراش والغطاء وآنية الأكل ونحوها. وهل تدخل هنا كتب العلم؟ يعني هل تعتبر من الحوائج الأصلية؟ ابن قدامة في المغني قال مما يدخل في هذا كتب العلم. وابن مفلح في الفروع تعقبه، يعني تعقب ابن قدامة فقال ولم أجد هذا في كلام أحد قبله ولم يستدل عليه. ولعل هذا هو المذهب أن كتب العلم داخلة، لأن هذا ذكر في الإقناع والغاية. ثم قال المصنف رحمه الله ولا يمنعها الدين لأنها ليست واجبة في المال. وهذا تفريع على ما ذكرناه سابقا لما قلنا أن زكاة الفطر هي متعلقة بالبدن وليست متعلقة بالمال. ذكرنا أثرين من هذه الآثار، أنها تجب في المكان الذي يكون الإنسان فيه ببدنه، والأثر الثاني أن الدين لا يمنعها، فلو كان على الإنسان دين فإنه لا يمنع وجوب زكاة الفطر. قال إلا بطلبه أي طلب الدين، فهو هنا فرق بين الدين المؤجل والحال، فالمؤجل هذا لا يمنعها، أما الدين الحال الذي يطالب صاحبه به فهذا يمنعها. قال لأن الزكاة واجبة مواساة، وقضاء الدين أهم من أنك تواسي الآخرين. ثم قال المصنف فيخرج زكاة الفطر عن نفسه. هو سيتكلم الآن عمن يلزمه إخراج زكاة الفطر عنه. قال يخرج عن نفسه لما ذكروه في الحديث السابق، ابدأ بنفسك، ووجهناه بالحديث الآخر. وعن مسلم يمونه. وعن مسلم يمونه، ما معنى يمونه؟ ينفق عليه، معنى يمونه يعني ينفق عليه. وجاء في الأثر عن ابن عمر أنه كان يعطيه عمن يعول من نسائه ومماليك نسائه. وجاء في الأثر عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أنه قال إذا جرت عليك نفقته فأطعم عنه نصف صاع من بر أو صاع من تمر. قال عن نفسه وعن مسلم يمونه من الزوجات والأقارب وخادم زوجة إن لزمته مؤنته. من الزوجات لأن الإنسان ملزم بالإنفاق عليها زوجة واحدة وأكثر، والأقارب كالأم والأب والابن والابنة يلزم الإنسان أن يخرج زكاة الفطر عنهم. وخادم زوجة إن لزمته مؤنته. وخادم زوجة يعني لو كانت هذه الزوجة عندها خادم وكان هذا الخادم ممن يلزم مخرج الزكاة زكاة الفطر مؤنة هذا الخادم. طيب متى تلزمه مؤنته؟ بأمرين. أيوة بالعرف، وهو إذا كان هذه المرأة مثلها يخدم، أو بالشرط بأن تكون اشترطت هذا في عقد النكاح. ولذلك هذه العبارة إن لزمته مؤنته يعني إن لزمت مؤنة هذا الخادم عند هذه المرأة على هذا الزوج بعرف أو بشرط. وزوجة عبده وقريبه الذي يلزمه إعفافه. وزوجة عبده الحرة، طبعا المقصود الحرة، زوجة عبده لو كانت حرة. وقلنا هذه المسائل يذكرها الفقهاء لأن في زمنهم كان موجود العبيد والإماء فهم دائما يذكرونها. طيب ما معنى قوله وقريبه الذي يلزمه إعفافه؟ يقول لو افترضنا أن ابنا لزمه أن يزوج والده، أو العكس، أب لزمه أن يزوج ولده، وهذه الزوجة تكون فطرتها على من؟ زوجة الأب أو زوجة الابن؟ أيوة، على من زوج. فلو افترضنا أن الابن تكفل بزواج والده فنقول الفطرة للوالد ولزوجة الوالد تكون على الابن،
ولو كان العكس، الأب تكفل بزواج ابنه، فتكون فطرة الابن وزوجة الابن على الأب. نعم. قال: ولا تلزمه فطرة من يمونه من الكفار. وهذا ولله الحمد ليس منطبق عندنا، لكنه موجود في بلاد كثيرة. قد يكون الابن مسلم والأب كافر، أو العكس، الأب كافر والابن مسلم، فهنا هذا الكافر لا تلزمه فطرته. قال: لأنها طهرة للمخرج عنه، والكافر لا يقبلها فلا يطهره إلا الإسلام ولو عبدا. وهنا إشارة خلاف، هل العبد الكافر حكمه مثل الحر أم لا؟ المذهب نعم، وفي وجه في المذهب يفرقون بين العبد الكافر والحر الكافر. ثم قال: ولا تلزمه فطرة أجير. لو كان مثلا، وهذا حاصل في أكثر بيوت الناس اليوم، عنده عاملة أو عنده سواق، هذا أجير ليس عبد، ولا نطبق عليه أحكام العبيد ولا الإماء، لكنه أجير، يعني أنت ماخذه بأجرة. طيب، هل هذا الأجير تلزمك نفقة، يلزمك إخراج زكاة الفطر عنه؟ يقول لا، ولا تلزمه فطرة أجير عنده. وظئر استأجرهما بطعامهما. الظئر من هي؟ التي ترضع الطفل، وهذه الظئر إذا لم يقبل الطفل من أمه الرضاعة فإنه يستأجر له من يرضع هذا الطفل. فلو افترضنا أن شخصا من الناس استأجر هذه المرأة لترضع طفله، وكانت الأجرة هي الطعام والكسوة، قال: ما بنعطيك مال، لكن نعطيك طعام، وقت طعامنا نعطيك طعام، ووقت تحتاجين كسوة نعطيك كسوة. فالمصنف هنا يقول: لما كان الطعام والكسوة هو أجرة، قلنا أن الفطرة لا تلزمه، لأن الفطرة مقترنة بإيش؟ بالنفقة، والنفقة على الأجير ليست واجبة ولا لازمة، فكذلك الفطرة. قال المصنف: ولا من وجبت نفقته في بيت المال. ولا من وجبت نفقته في بيت المال، يذكرون مثالا عليه في كتب الفقه باللقيط. اللقيط هذا لو أن شخصا وجده والتقطه وكان عنده، فالأصل أن النفقة عليه تكون من بيت المال. فإذا لم يوجد معه مال هذا اللقيط، لأنه احتمالان هذا اللقيط، إما أن نجد معه مال فننفق عليه من ماله الذي معه، إذا لم نجد معه مال فننفق عليه من بيت المال. فالولي هنا يعطى المال وينفق هو على هذا اللقيط. ولذلك يقولون الولي هنا هو مهمته إيصال النفقة، وليست مهمته النفقة، هو يوصل النفقة، يعني كأنه حلقة وصل بين بيت المال وبين هذا اللقيط، يأخذ النفقة من بيت المال ويوصلها فينفقها على اللقيط. ولا، إذا قال ولا قلنا هذا إيش؟ دليل خلاف. نعم. فالقول الثاني في هذه المسألة أن الفطرة تكون على اللقيط لواجده، لمن لقط. فلو وجد أن إنسانا وجد لقيطا وأخذه عنده ويعني قام بشؤونه وتربيته والاهتمام به، كانت فطرته عليه، وهذا الوجه الثاني في المذهب. يقول المصنف: ولو تبرع بمؤنة شخص جميع شهر رمضان أدى فطرته، لعموم الحديث السابق. قالوا مثله لو جاء عند الإنسان ضيف وبقي هذا الضيف عنده شهر رمضان، وهذا الضيف في الفطور يفطر معهم وفي السحور يتسحر معهم، فإذا جاءت الفطرة فعلى من تكون؟ على المضيف. هذا عبارة المصنف: ولو تبرع بمؤنة شخص جميع شهر رمضان أدى فطرته، لعموم الحديث السابق. والقول الثاني في هذه المسألة ورواية عن الإمام أحمد وفاقا للجمهور من الحنفية والمالكية والشافعية أنه لا تلزمه فطرته، واختارها أبو الخطاب وموفق الدين بن قدامة وابن تيمية، وقالوا أن كلام أحمد في هذه المسألة محمول على الاستحباب. نعم. قال: بخلاف ما لو تبرع به بعض الشهر،
يعني لو أنه بعض الشهر أنفق عليه وبعضه ترك قالوا لا، هنا لا نلزمه بفطرته. يقول المصنف: هذا الآن بعد أن ذكر من الذي يجب على الإنسان أن يخرج زكاة الفطر عنه. لو افترضنا أنه يستطيع إخراج زكاة الفطر لكن ليس عن الجميع، عنده مثلا 8 أولاد وزوجة وأب، فهو يستطيع أن يخرج الزكاة مثلا عن الزوجة والأب و2 من الأولاد. من المقدم؟ قال: فإن عجز عن البعض وقدر على البعض يبدأ بمن؟ بنفسه. بدأ بنفسه لأن نفقة نفسه مقدمة فكذا فطرتها. وهذا الترتيب نفسه هو الترتيب المذكور في النفقات. تفضل. الضيف يجبره؟ إيه يبلغ، نعم يبلغه بذلك، يأتينا إن شاء الله، لأن لابد له من النية، لابد في المسألة من النية. وطيب من منع، ذكرتي مسألة، قالوا من منع زكاة الفطر بخلا، قال أنا ما بخرج زكاة الفطر لكن ليس جحدا وإنما بخلا، فما حكمه؟ أيوة، قالوا تؤخذ منه قهرا. هل يحكم بكفره؟ قالوا لا، لا يحكم بكفره، وهذا هو المذهب. أقول هذا الترتيب الذي ذكره المصنف هنا. تقرأ؟ تفضل. جزاك الله خير شيخ عبد الله، القارئ اليوم ما جاء. الله يحفظك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا صالحا انك انت العليم الحكيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولشيخنا وللحاضرين ولجميع المسلمين يا رب العالمين. امين. قال المصنف رحمه الله: فان عجز عن البعض وقدر على البعض بدا بنفسه لان نفقه نفسه مقدمه فكذا فطرتها. فامراته لوجوب نفقتها مطلقا ولآكليتها ولأنها معاوضة، فرقيقه لوجوب نفقته مع الإعسار ولو مرهونا أو مغصوبا أو غائبا أو لتجارة، فأمه لتقديمها في البر، فأبيه لحديث من أمره يا رسول الله، وولده لوجوب نفقته في الجملة، فأقرب في ميراثه لأنه أولى من غيره، فإن استوى 2 فأكثر ولم يفضل إلا صاع أقرع. أحسنت. نعم، هذا هو الترتيب المذكور بنفسه وبذاته في النفقات، ذكروه هنا، أنه من وجد شيئا ولم يجد كامل المطلوب. زكاة الفطر عنده 10 أنفس، فزكاة الفطر 10 آصع، فهو لا يستطيع إلا على 4. قال يبدأ بنفسه، هذا المرتبة الأولى، فامرأته. وذكر أن المرأة تأتي في المرتبة الثانية ل3 أسباب: لوجوب نفقتها مطلقا، وعبارة مطلقا هنا يعني سواء كان الزوج موسرا أو معسرا، وسواء كانت هي الزوجة موسرة أو معسرة فإن نفقتها واجبة ولا تسقط. قال ولآكديتها، وهذا ذكرنا، ولأنها معاوضة، فالنفقة على الزوجة فيها شيء من المعاوضة لأن النكاح فيه جانب من المعاوضة عموما. قال فرقيقه، هذا المرتبة الثالثة، يبدأ بالرقيق. قال لوجوب نفقته مع الإعسار، المرأة تجب مطلقا وهذا تجب نفقته مع الإعسار، لكنه في مرتبة أدنى من مرتبة وجوب نفقة المرأة. قال ولو مرهونا، يعني ولو كان الرقيق مرهونا بدين، أو مغصوبا يعني أخذه غيره، أو غائبا لا يعلم مكانه لكن يعلم أنه حي، أو لتجارة يعمل في تجارة، فهذه الأحوال كلها تجب نفقته. فأمه لتقديمها في البر، فأبيه، فالأم مقدمة لما جاء في الحديث من أبر يا رسول الله؟ قال أمك، قال أمك، قال ثم من؟ قال أمك، قال ثم من؟ قال أبوك. قال فولده لوجوب نفقته في الجملة. ما معنى في الجملة؟ هناك قال مطلقا وهنا قال في الجملة. أيوة، في الجملة يعني أن نفقة الابن على أبيه لا تجب على كل الأحوال، إنما تجب إذا كان الأب موسر والابن معسر. نعم،
أما لو كان الابن موسر فلا. فأقرب في ميراث، بعد الابن يأتي الأقرب في الميراث مثل الأخ ونحوه لأنه أولى من غيره، ويقدم الأخ الشقيق على الأخ الأب وهكذا. يقول: فإن استوى اثنان فأكثر ولم يفضل إلا صاع أقرع. مثاله هذا الرجل الذي عنده أو يجب عليه 10 آصع، وهو أخرج عن نفسه وأخرج عن زوجته، وعنده صاعان فاضلان، وعنده 3 من الأولاد أو 4 من الأولاد. فالآن كيف يفعل؟ قال: يقرع بين هؤلاء الأولاد، فمن خرج القرعة عليه يخرج عنه. فإن استوى اثنان فأكثر ولم يفضل إلا صاع أقرع. والقرعة هي تجب عند التساوي وعدم المرجح، وما دام هنا الأولاد متساوين في مرتبة واحدة لا يوجد ترجيح بينهم فيقرع بينهم. نعم. قال: والعبد بين الشركاء عليه صاع بحسب ملكه فيه كنفقته، وكذا حر وجبت نفقته على 2 فأكثر يوزع الصاع بينهم بحسب النفقة، لأن الفطرة تابعة للنفقة. والعبد بين شركاء عليهم صاع، لو كان هذا العبد مشترك بين 4 شركاء أو 3 شركاء، فهؤلاء إذا جاءوا يخرجون زكاة الفطر عنه، فإذا كان بين 3 كل يخرج ثلث صاع، وإن كان بين 4 كل يخرج ربع، وإن كان بين 2 كل يخرج نصف. قال: وكذا حر وجبت نفقته على 2 فأكثر يوزع الصاع بينهم بحسب النفقة. عندنا أب معسر ونفقته على أولاده، وأولاده 5، طيب زكاة الفطر على من أولاده؟ على 5، توزع بين 5، ولذلك قال: يوزع الصاع بينهم بحسب النفقة، لأن الفطرة تابعة للنفقة. نعم. أيوه، والكلام لو لم يتكفل. أما لو تبرع واحد وقال: لا زكاة أبوي علي أنا، خلاص. إنما المقصود صار عند التزاحم وعدم التبرع. تفضل. قال: ويستحب أن يخرج عن الجنين بفعل عثمان رضي الله عنه، ولا تجب عنه لأنها لو تعلق في قبل ظهوره تعلقت الزكاة في أجندة السوائل. نعم. ويستحب أن يخرج عن الجنين، هذا إخراج زكاة الفطر عن الجنين. المذهب والجمهور على أنها مستحبة وليست واجبة، وهذا قول مذهب الحنابلة وقول جمهور الفقهاء. ولذلك قال: ويستحب أن يخرج عن الجنين لفعل عثمان ولا تجب عنه. والاستحباب متفق عليه بين المذاهب الأربعة. لكن الجنين هنا من المقصود به؟ الجنين في أي مرحلة ولا في مرحلة معينة؟ مطلقا. لما قالوا عن الجنين هنا ولم يقيدوه دل على أنهم يقصدون مطلقا في أي مرحلة، لأن الجنين له مراحل، هو يكون في مرحلة من مراحله نطفة، ثم يكون علقة، ثم يكون مضغة، ثم بعد ذلك يتخلق وينفخ فيه الروح. ولذلك لما تتأمل كلام الفقهاء هم يخصون كل مرحلة من هذه المراحل بأحكام. فمرحلة النطفة يتكلمون فيها عن حكم جواز الطلاق ولو بعد الجماع مباشرة. لماذا؟ لأن الآن ليس هناك طهر لم يجامع فيه، ومن الطلاق السني أن يطلق في طهر لم يجامع فيه. فهنا لما وجد الجنين انتفى هذا الأمر. هذا الحكم الأول. والحكم الثاني أن الدم الذي يخرج من المرأة إذا حملت فهو عند فقهاء الحنابلة، وذكرنا هناك في بابه في الطهارة أنه دم فساد، لأن عندهم القاعدة أن المرأة الحامل لا تحيض. الحكم الثالث أن المرأة إذا حملت فإنها تعتبر من ذوات الحيض في العدد وليست من الآيسات، لأن الحمل مرتب على الحيض. الحكم الرابع أن البلوغ يثبت به، لأنه قد ثبت بالحيض قبله. والحكم الخامس أن هذا الجنين أهل للتملك، يعني يصلح أن يتملك وأن تثبت له الأحكام بعد ولادته، فيرتبون عليه هذه ال5 الأحكام إذا كان في مرحلة النطفة. يعني لاحظ اهتمام الشريعة حتى بهذا الجنين في هذه المرحلة، في مرحلة النطفة قبل أن يصبح علقة ويصبح مضغة. طيب، فإذا صار علقة رتبوا عليه حكم واحد، وهو أنه يحرم إلقاؤه
أو إجهاضه إلا عند الضرورة، إلا عند الضرورة. طيب، معناها أنه في المرحلة الأولى يسهلون في هذا. المرحلة الرابعة أو الثالثة مرحلة المضغة، يرتبون عليه أن الدم الذي يخرج من المرأة في هذه المرحلة دم نفاس، يعتبرونه دم نفاس. والحكم الثاني أن الأمة لو أسقطت الجنين في هذه المرحلة فهي أم ولد. والحكم الثالث أنه لو جني على الجنين في هذه المرحلة، يعني وقع جناية على المرأة فضربت مثلا في بطنها أو رميت بشيء وسقط الجنين، فإنه يجب فيه الدية. والحكم الرابع أن الحمل في هذه المرحلة لو وضعته المرأة فإن العدة تنقضي به. هذا في المرحلة. طيب، المرحلة الأولى اللي سميناها مرحلة النطفة هي تبدأ من 1 إلى 39، والمرحلة الثانية والتي هي مرحلة العلقة تبدأ من 40 إلى 79، والمرحلة الثالثة وهي مرحلة المضغة تبدأ من 81 أو من 80 إلى 119، ثم بعد ذلك نفخ الروح وهي تبدأ ب120. ودليل التقسيم هذا هو الحديث: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فيؤمر بكتب 4 كلمات. في مرحلة نفخ الروح يرتبون عليه أحكام: أنه يغسل لو مات في هذه المرحلة، يغسل ويكفن ويصلى عليه ويسمى ويعق عنه. فهذه 5 أحكام ترتب له في هذه المرحلة. ثم بعد خروجه حيا فهنا تثبت له جميع التصرفات المالية. فلو قلنا هناك يعتبر قد ثبت له حكم التصرفات المالية لكنها معلقة على خروجه حيا. فلو كان والده توفي وهو في مرحلة النطفة فنصيبه يقسم لكنه يحجز، فإذا ولد وخرج حيا أعطي نصيبه. لو كان أوصي له بوصية فيثبت له الحكم لو كانت هذه الوصية أطلقت له وجعلت له وقت كونه نطفة، فنقول تثبت له الوصية لكنه لا يتملكها إلا بعد أن يخرج حيا. فهذا التقسيم مهم معرفته في بيان مراحل الجنين والأحكام المترتبة عليه. قال المصنف: ولا تجب عنه. وابن المنذر رحمه الله حكى الإجماع على عدم وجوب إخراج زكاة الفطرة عن الجنين. قلنا لا تجب لكن إيش؟ تستحب. قال: لأنها لو تعلقت به قبل ظهوره لتعلقت الزكاة بأجنة السوائم. التعليل هذا يقول الآن: لو نحن أوجبنا زكاة الفطر عن الجنين في بطن أمه لقلنا لو أن إنسان عنده بهيمة الأنعام وهذه بهائم الأنعام في بطنها يعني أجنة، فنوجب الزكاة على الأجنة في بطون بهائم الأنعام، وهذا ما قال به أحد، فكذلك هنا. نعم، تفضل. قال: ولا تجب لزوجة الناشز لأنه لا تجب عليه نفقتها، وكذا من لا تجب نفقتها لصغر ونحوه لأنها كالأجنبية ولو حاملة، ولا لأمة تسلمها ليلا فقط وتجب على سيدها. ولا تجب لزوجة الناشز. قالوا الناشز معناها التي لا يعني بعرفنا ما تطيع زوجها، يعني عاصية على زوجها، فهذه هي الناشز، وهي التي لا تمتثل أمر زوجها ولا تستجيب له. فالناشز هذه لا تجب زكاتها، لكن قالوا إذا نشزت وقت الوجوب. طيب، متى وقت الوجوب؟ اللي هو إخراج الزكاة، اللي هو كما سيأتينا هو آخر يومين من غروب الشمس من رمضان، ويجوز إخراجها قبله. قال: وكذا من لم تجب نفقتها لصغر. لماذا؟ لاحظ هنا نعود إلى القاعدة أنهم يربطون زكاة الفطر بالنفقة، فهذه التي لم ينفق عليها هي زوجة لم ينفق عليها لكونها صغيرة ونحوه كالمحبوسة والغائبة لحاجتها والتي حجت أو اعتمرت نفلا، فهؤلاء كلهم لا تجب لهم زكاة الفطرة،
لأن المرأة في حج الفريضة لو لم تستأذن يجب عليه، لكن بالنسبة لحج النافلة قالوا هنا لا بد من إذن الزوج. قال لأنها كالأجنبية ولو حاملا، ولو يعني لكن يعود على من؟ ولو حاملا من هي؟ الناشز، يعني ولو كانت الناشز حاملا فلا تجب الزكاة لها. لماذا؟ قالوا لأن أصلا الزكاة ولو اعتبرنا النفقة هي للحمل وليست للمرأة فإن الزكاة عن الجنين مستحبة وليست واجبة، ونحن نتكلم الآن في الوجوب. فهو يقول لا يجب على الشخص زكاة الناشز ولا يجب عليه من لم تجب عليه نفقتها كالمحبوسة والغائبة ونحوها. ولا لأمة تسلمها ليلا فقط وتجب على سيدها. هذه الأمة لو كانت تعمل في النهار ويتسلمها يعني تكون عنده في الليل فهذه قالوا تكون على السيد ولا تكون عليه. نعم تفضل. قال ومن لزمت غيره فطرته كالزوجة والنسيب المعسر فأخرج عن نفسه بغير إذنه أي إذن من تلزمه أجزأت لأنه مخاطب به ابتداء وغير متحمل، ومن أخرج عمن لا تلزمه فطرته بإذنه أجزى وإلا فلا. ومن لزمت غيره فطرته كالزوجة والنسيب المعسر. من المقصود بالنسيب؟ القريب، المقصود هنا القريب، وليس المقصود اللي في عرفنا النسيب اللي هو أخو الزوجة أو زوج الأخت، لا ليس هذا المراد. المراد هنا القريب، لأن هذا مترتب على الكلام في النفقة، ونحن قلنا قبل أن الإنسان تجب عليه نفقة من؟ زوجته وأمه وأبوه إن كانوا معسرين وولده، ثم الأقرب فالأقرب، وأما هؤلاء فهم من ذوي الأرحام لا تجب عليه نفقتهم. ومن لزمت غيره فطرته كالزوجة والنسيب المعسر فأخرج عن نفسه بغير إذنه أي إذن من تلزمه أجزأت لأنه المخاطب بها ابتداء والغير متحمل. يعني إنسان عند زوجته وعنده ولده، قامت الزوجة والولد وأخرجوا الزكاة عن أنفسهم، فما الحكم؟ تجزي ولا ما تجزي؟ تجزي. يقول لأنه المخاطب بها ابتداء. تفضل. الزوجة ايش؟ اي قصدك النفقة ولا زكاة الفطر؟ الزوجة المطلقة لا، لأن اللي ينفق عليهم من؟ أبوهم، حتى ولو كانت هي مطلقة فالأب هو الملزم بالنفقة عليهم. تمام؟ وما دام الأب ملزم بالنفقة عليهم فزكاة الفطر تكون عليه، على الأب نفسه. ولو كانوا مع والدتهم، لأن أصلا المرأة المطلقة هذه النفقة بالنسبة للأولاد على والدهم. أي نعم، فكذلك زكاة الفطر. يقول لأن المخاطب بها ابتداء هؤلاء والغير متحمل، ولذلك هم يبنونها على قاعدة أيضا ذكرها ابن رجب وغيره. هل يكون هل من لزمت الغير فطرته هل هو متحمل أو أصيل؟ متحمل. يعني هل هو أصيل؟ نقول لا. الآن رب الأسرة هذا هو يخرج الزكاة عن زوجته وعن أولاده وعن أمه وأبيه إذا كانوا أحياء، يتحملها عنهم، لكنه ليس أصيلا في هذه الزكاة. هم أصيل، هم الأصلاء عن أنفسهم. إلا إذا كانوا عاجزين أو فقراء إيه يخرجها ولا ما يخرجها قصدك؟ إذا كانوا عاجزين يخرجها إذا كانوا عاجزين مرة يخرجها الجد أو الأب أو ما دام هو الآن بالنسبة لهذا الأب إذا كان فقير صار على ولده، الولد إذا كان غني الولد والأب فقير، صار الابن الغني يجب عليه ينفق على والده، وما دام يجب عليه أن ينفق على والده الفقير فيجب عليه أن يخرج زكاة الفطر عنه. هذا هو تقرير الفقهاء في هذه المسألة.
قال ومن أخرج عمن لا تلزمه فطرته بإذنه أجزأ وإلا فلا. هذا مثاله لو اثنين راحوا مكة أصدقاء وجاء الإعلان العيد وهم في مكة، فجاء واحد من الاثنين أخرج الزكاة عنه وعن صديقه اللي معه في السيارة، فنقول لابد من إذنه، لابد تأخذ إذن صديقك، لأن الزكاة هذه لابد فيها من إيش؟ من النية، لابد فيها من النية. ما يمنع أنك تخرج الزكاة عنه، لكن استأذنه أول حتى يعلم أن الزكاة أخرجت عنه. فهذا معنى عبارة المصنف ومن أخرج عمن لا تلزمه فطرته بإذنه أجزأ وإلا فلا. تفضل. قال وتجب الفطرة بغروب الشمس ليلة عيد الفطر لإضافتها إلى الفجر والإضافة تقتضي الاختصاص والسببية. وأول زمن يقع فيه الفطر من جميع رمضان مغيب الشمس من ليلة الفطر، ومن أسلم بعده أي بعد الغروب، أو ملك عبدا بعد الغروب، أو تزوج زوجة ودخل بها بعد الغروب، أو ولد له بعد الغروب لم تلزمه فطرته في جميع ذلك لعدم وجود سبب الوجوب. وإن وجدت هذه الأشياء قبله أي قبل الغروب تلزم الفطرة لمن ذكر لوجود السبب. ويجوز إخراجها معجلة قبل العيد بيومين فقط، لما روى البخاري بإسناد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر من رمضان، وقال في آخره وكانوا يعقون قبل الفطر بيوم أو يومين. وعلم من قوله فقط أنها لا تجزم قبلهما لقوله صلى الله عليه وسلم أغنوهم عن الطلب في هذا اليوم، ومتى قدمها بالزمن الكثير فات الإغلاق المذكور، وإخراجها يوم العيد قبل مضيه إلى الصلاة أفضل لحديث ابن عمر رضي الله عنهما السابق أول الباب. وتكره في باقيه أي باقي يوم العيد بعد الصلاة، ويقضيها بعد يومه ويكون آثما بتأخيرها عنه لمخالفته أمره صلى الله عليه وسلم بقوله أغنوهم في هذا اليوم، رواه الدارقطني من حديث ابن عمر رضي الله عنهما. ولمن وجبت عليه فطرة غيره إخراجها مع فطرته في مكان نفسه. نعم، هذه المسائل أو الأحكام الخمسة كلها تتعلق بوقت وزمن إخراج زكاة الفطر، فهو ذكر حكما بالوجوب وحكما بالجواز وحكما بالاستحباب وحكما بالكراهة وحكما بالتحريم. فأما وقت الوجوب فمعلوم أن زكاة الفطر كما ذكر المصنف تجب بغروب الشمس ليلة عيد الفطر، هذا وقت الوجوب. ووقت الجواز يجوز أن يخرجها قبل هذا اليوم يوم العيد بكم؟ بيوم أو يومين، وفي وجه في المذهب أو ثلاثة. ووقت الاستحباب أنه إذا ذهب وخرج لصلاة العيد يخرجها معه وهو ذاهب إلى المصلى. ووقت الكراهة هذا إذا لم يؤدها إلا بعد العيد، فقالوا يجب عليه أن يخرجها ويكون هذا الفعل مكروها منه. وأما وقت التحريم فهو ما بعد يوم العيد. في الصور الأربع الأولى تكون أداء، في الصورة الأخيرة التحريم تكون إيش؟ قضاء، تعتبر من باب القضاء. لماذا؟ قالوا لأن زكاة الفطر هي عبادة، والعبادات يكون لها أداء ولها قضاء، مثل الصلاة. الحين من فاتته الصلاة المغرب حتى جاء العشاء وما صلى، قلنا ما نعفيك من صلاة المغرب، يجب عليك فعلك محرم. إن كنت أنت تأخرتها تهاون أو كسل أنت ارتكبت فعلا محرما، وإن كنت أخرتها بسبب كنوم أو نحوه فهذا معفو عنه، ويجب عليه أن يقضيها ما تسقط عنه. فكذلك زكاة الفطر. نقرأ عبارة المصنف: وتجب الفطرة بغروب الشمس ليلة عيد الفطر. قال لإضافتها إلى الفطر، والإضافة تقتضي الاختصاص والسببية. وأول زمن يقع فيه الفطر من جميع رمضان مغيب الشمس من ليلة الفطر. قالوا لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث ابن عمر، فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم صدقة الفطر، فهو أضافها إلى الفطر، أي الفطر من رمضان، فهذا وقت الوجوب. هذا معنى عبارة المصنف. يقول: فمن أسلم بعد الغروب، أسلم بعد الغروب، أدرك زمن الوجوب ولا لم يدرك؟ لم يدرك، إذن ليس عليه زكاة الفطر. أو ملك عبدا بعد الغروب فكذلك ليس عليه زكاة الفطر، لأنه لم يدرك وقت الوجوب. إذا ولد مولود بعد الغروب، إذا ولد المولود بعد الغروب فأيضا لا يجب عليه، لكنه يستحب له.
أو تزوج زوجة ودخل بها بعد الغروب، أو ولد له بعد الغروب، فهذا كله لا يجب. طيب ليش قلنا يستحب بالنسبة للمولود؟ لأنه يستحب أن يخرجها عن الجنين أصلا وهو في بطن أمه. نعم. قال لم تلزمه فطرته في جميع ذلك لعدم وجود سبب الوجوب، وإن وجدت هذه الأشياء قبله أي قبل الغروب تلزم الفطرة لمن ذكر لوجود السبب. قالوا وهنا مسألة، أحيانا بعض الذين يعطون زكاة الفطر هم محتاجين وفقراء، لكنه يجتمع عنده عدد كبير من الأمداد والكيلوات، فتكون زائدة عن قوته وقوت أهله يوم العيد، تجب عليه زكاة الفطر ولا ما تجب؟ تجب. بعض الفقراء الآن يجتمعون أهل حي، مثل الحي حي المنسك، ويعرفون فقير، فكلهم يودون زكاتهم لهذا الفقير، فتجتمع عنده كيلوات وآصع عديدة قبل وقت الوجوب اللي هو غروب الشمس من ليلة الفطر، فيصبح غنيا يوم العيد، فتجب عليه زكاة الفطر. قال بعد ذلك هذا وقت الوجوب عرفناه. قال ويجوز إخراجها معجلة قبل العيد بيومين فقط. ولاحظ هنا أنه قال بيومين فقط، وهذا معتمد المذهب، وإن كان في رواية عن الإمام أحمد أنها تجزئ ب3 أيام، ودليلها ما أخرجه مالك في الموطأ عن نافع أن ابن عمر كان يبعث زكاة الفطر إلى الذي يجمع عنده قبل الفطر بيومين أو 3، وهذا أفتى به الشيخ بن باز رحمه الله وغيره، أنه يجوز إخراج زكاة الفطر قبل الفطر أو قبل العيد بيوم أو يومين أو 3 أيام. طيب من متى نحسب اليومين؟ أي يوم 30 محتمل. طيب فمتى؟ أيوة قالوا بغروب شمس إيش؟ أيوة 28، يعني ويصير عندنا 28 و29 و30 محتمل. نعم. وبعضهم في المذهب قال لا، نحن نحسب ما هو مؤكد، وهو اليوم 29 واليوم 30، فإذا كان عندنا تردد حسبنا يوما واحدا وهو يوم 30. هذا وجه آخر في المذهب حتى لا يقع الإنسان في هذا الإشكال. أي تفضل. كان الشهر 30 أي وأنا يجب أؤدي الزكاة أديها على أساس إنه 30 شهر. نعم. لكن خالف الوقت، يعني صار 29. أي بعد ما أديت الزكاة. هو أنت بالنسبة لك أنت كمزكي يجوز أن تؤديها قبل العيد بيومين أو 3 كما ذكرنا على الراجح، فالأمر واسع إن شاء الله ما في إشكال. يعني أديتها على أساس إن الشهر 30. أي لكنه نقص. ما في إشكال، لا إشكال. أديتها يوم 29 مثلا. أي نعم لا إشكال. يقول المصنف وعلم من قوله فقط أنها لا تجزئ قبلهما، لقوله صلى الله عليه وسلم أغنوهم عن الطلب في هذا اليوم، ومتى قدمها بالزمن الكثير فات الإغناء المذكور، وهذا بناء على معتمد المذهب أنه لا بد من يوم. ثم قال وإخراجها يوم العيد قبل مضيه إلى الصلاة أفضل، لحديث ابن عمر السابق أول الباب، وهذا هو وقت الاستحباب، ونقل الإجماع على استحبابه النووي في المجموع. ثم قال وتكره في باقيه، أي باقي يوم العيد بعد الصلاة، يعني يوم العيد نفسه إذا فاتك إخراج الزكاة قبل الصلاة فأنت تؤديها في يوم العيد، وتكون أداء ومع الكراهة، يكون هذا الفعل مكروه. ثم قال ويقضيها بعد يومه، فات يوم العيد ما أديتها، قلنا تلزمك بعد يوم العيد. طيب وتأخيرك لها ما حكمه؟ محرم، وتأثم إذا كان الإنسان متعمدا لذلك، ويلزمه الإخراج ويكون إيش؟ قضاء. نعم. قال ويقضيها بعد يومه ويكون آثما بتأخيرها عنه لمخالفته أمره صلى الله عليه وسلم بقوله أغنوهم في هذا اليوم، رواه الدارقطني من حديث ابن عمر. قالوا يأثم بالتأخير، لماذا؟ لأنه لم يؤدي الحق الواجب عليه في وقته،
ويلزمه القضاء. لماذا؟ لأنه حق مالي فلا يسقط عنه. نعم. ثم قال: ولمن وجبت عليه فطرة غيره إخراجها مع فطرته مكان نفسه. نذكر مثالا لهذا ويتضح المقصود. قالوا: لو أن شخصا من أهل أبها ذهب هو إلى مكة في العشر الأخيرة وأدركه العيد في مكة وأهله في أبها، هو يخرج زكاة الفطر أين؟ في مكة. طيب، وبالنسبة لأهله يخرجها معه في مكة. ولذلك ولمن هنا هل هي على الوجوب ولا على الإباحة التخيير؟ أي ظاهر عبارة المصنف الإباحة، وإن كان في الكتب الأخرى في المذهب أوجبوا أن يخرجها في مكة. نعم. إذا كانوا في البلد اللي راح إلى مكة أهله وفيهم يعني من يستحق الزكاة، فلا بأس يخرجها مكان، يخرجها مكان أهله. أي نعم، لأن قلنا ولمن يعني يجوز أن يخرجها في مكة ويجوز أن يخرجها في بلده، فهو يخير بين الأمرين. نعم. وإذا كان فيه الأفضل لو كان في مكان أهل حاجة أشد، ففتوى الشيخ بن باز رحمه الله بن عثيمين قالوا يخرجها في مكان الحاجة أشد له. نعم، تفضل. أي ما تجب عليه، توفي قبل الغروب ما تجب عليه. نعم. أيوة، لأن وقت الوجوب، وقت الوجوب هنا معنى وقت الثبوت، يعني تثبت زكاة الفطر بهذا. إيه، إذا قلنا ما تجب يعني ما تجب عليه وجوبا، لكن لو أراد باختياره الأمر واسع. تفضل. أي أحسنت. أو تزوج زوجة، هل المعتبر هنا الدخول ولا المعتبر العقد؟ لا، المذهب المعتبر الدخول. قالوا إلا إذا كانت قد سلمت له نفسها بالعقد وتأخر هو، مثل لو خطبت امرأة وعقدت عليها وقالوا حنا جاهزين في أي وقت، وأنت قلت أنا بتأخر، أبى أتوظف وبروح أدور لي سكن وكذا، فأنت الذي تأخرت، هنا تجب عليك، تجب بإيش؟ بالعقد. ولو راح يقضي أغراضه. أي نعم، يجب عليه أن يخرج زكاة الفطر عنها. أي نعم. أي أي لأنه فقير. تمام. هل يخرج زكاة أبوه في أبها ولا يخرج زكاة أبوه بنفس زكاة أبوه؟ إذا أخذنا بعبارة المصنف على التأخير فهو مخير هنا وهنا. نعم، تفضل. قال المصنف رحمه الله أذان؟ قال المصنف رحمه الله: فصل: ويجب في الفطرة صاع 4 أمداد وتقدم في الغسل من بر أو شعير أو دقيقهما أو سويقهما، أي سويق البر أو الشعير، وهو ما يحمص ثم يطحن، ويكون الدقيق أو السويق بوزن حبه، أو صاع من تمر أو زبيب أو إقط يعمل من اللبن المخير. لقول أبي سعيد الخدري رضي الله عنه: كنا نخرج زكاة الفطر إذا كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من زبيب أو صاعا من إقط، متفق عليه. والأفضل تمر فزبيب فبر فأنفع فشعير فدقيقهما فسويقهما فإقط، فإن علم الخمسة المذكورة أجزأ كل حب يقتات وثمن يقتات. نعم. هو يتكلم هنا عن المخرج بعد أن بين أحكام زكاة الفطر ووقتها وعلى من تجب وشروط الوجوب، يتكلم عن الذي تخرجه، ما النوع الذي تخرجه في زكاة الفطر. قال: أولا المقدار صاع، والصاع كم مقداره؟ أكثر ما قيل فيه 3 كيلوات، وقلنا على تحرير الشيخ بن عثيمين وغيره أنه 2.40، ولكنه بصاع البر، بصاع البر، لأنه يختلف إذا كان بر عن إذا كان تمر عن إذا كان. ولذلك تذكرون ذكرنا أن الإنسان إذا أراد أن يعرف
المقدار، فإذا جاء مثلا بصاع بر ووضعه في علبة مثلا ووصل إلى مستوى معين في العلبة يضع خط، ثم بعد ذلك يضع مكان البر هذا تمر ولا يضع زبيب ولا يضع شعير ولا يضع أي شيء، يصير هذا هو مقدار الصاع، الوعاء الذي حدده. قال ويجب في الفطرة صاع 4 أمداد. المد ربع صاع، ويقولون المد هو ملء كفي الشخص المعتدل الخلقة، ليس من تكون كفيه كبيرة جدا ولا من تكون صغيرة. والذي نعمل به الآن هو الصاع بالتقدير كما ذكرت لكم، التقدير الاحتياط فتوى اللجنة الدائمة 3 كيلو، والفتوى التي يسير عليها كثير من الناس أنها 2.40 جرام. طيب ما الذي يخرج؟ المقدار صاع، وما الذي يخرج؟ قال بر أو شعير أو تمر أو زبيب أو أقط. والبر معروف وكذلك الشعير. طيب الدقيق والسويق، دقيقهما أو سويقهما، الدقيق يعني أن يطحن البر ويصبح دقيق، والسويق هو أن يطبخ على النار أولا ثم بعد ذلك يجفف ثم يطحن، هذا السويق. طيب هل يمكن أن يكون السويق من البر؟ نعم ممكن يكون السويق من البر، ممكن يكون من الشعير، ممكن يكون من الذرة من الهند، ولذلك قال أو دقيقهما أو سويقهما، وهو ما يحمص ثم يطحن. ويكون الدقيق أو السويق بوزن حبه. كيف بوزن حبه؟ أي يعني تأتي بالصاع، فإذا وضعت فيه بر بعد ذلك تطحنه، سواء زاد الطحين أو نقص ما لا عبرة به بعد طحنه، إنما العبرة به قبل أن يطحن، هذا معنى قوله بوزن حبه. أو صاع من تمر، هذا هو الثالث الذي تخرج منه الزكاة وهو التمر، وقد حكي الإجماع على إخراج زكاة الفطر من التمر. والمذهب يقولون تخرج من هذه ال5 الأصناف وجوبا، ما تتعداها إلى غيرها إلا إذا لم توجد، ما تتعدى. مثل طبعا المذهب ما نعمل به الآن، نحن نعمل الآن بفتوى الشيخ بن باز وابن عثيمين وغيرهم رحمهم الله الذين يقولون مما يقتاته الناس، لكن المذهب يقول عندك الآن في الحديث 5 أصناف، أنت تخرج الزكاة من ال5 الأصناف لا تتجاوزها إلا إذا لم توجد، إلا إذا لم توجد. ولذلك بعض الفقهاء قالوا التمر ما تخرج الزكاة منه. قالوا ليش؟ قالوا لأن التمر يعتبر فاكهة أقرب من غذاء، ويجاب عليهم بأن التمر غذاء، وقد كان موجودا زمن النبي صلى الله عليه وسلم، وموجودا البر وموجود الشعير، والنبي صلى الله عليه وسلم جعل الخيار في هذه الأصناف ال5. أو زبيب أو أقط. والأقط لماذا ذكر؟ قالوا لأنه موجود في الحديث، ولأن كثير من الناس خاصة في زمنه صلى الله عليه وسلم وبعد زمنه كانوا من البادية، والأقط هذا عندهم وجبة رئيسة، ولذلك الرواية الثانية عن الإمام أحمد أنه لا يجزئ الأقط إلا إذا عدمت الأصناف ال4 المتقدمة. ثم ذكر الحديث هنا، قال لقول أبي سعيد الخدري كنا نخرج زكاة الفطر إذ كان فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم صاعا من طعام. طعام هنا إيش المقصود؟ البر. المذهب هنا يقولون طعام هنا ما هو مقصود أي طعام، المقصود البر، لأنه جاء في الأحاديث الأخرى مفسرا، فسروا الطعام بالبر، فنحن نذهب إلى مثل هذا. أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من زبيب أو صاعا من أقط. قال والأفضل تمر. أبو مجلز قال قلت لابن عمر، يعني هذا تابعي يقول الصحابي ابن عمر رضي الله عنه إن الله قد أوسع والبر أفضل من التمر. يقول لابن عمر أخرج من البر لا تخرج من التمر فإن الله قد أوسع. فقال ابن عمر إن أصحابي سلكوا طريقا فأنا أحب أن أسلكه. يقول إن الصحابة الذين أدركهم والذين في زمنه كانوا يخرجون من التمر. قال فزبيب، يعني التمر أفضل ثم يأتي بعده الزبيب ثم البر ثم الأنفع. طيب نقف هنا يا شيخ. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.